نرى في برشا ناس تخسر في فلوسها في sponsoring والاعلانات، اللي في الوقت اللي هو سبب ينجم يكبر لك ال projet، يدخلك برشا فلوس في وقت سريع. نرى في الكومنتات والتساؤلات، لكن للاسف ما نجموش ناخذوا الناس الكل des clients عندنا. هذاك علاش je profite ساعة ساعة باش نبارتاجي اغلاط ولا des astuces يعاونوكم. والسبب رقم واحد اللي يخليك تخسر في فلوسك في الاعلانات sponsoring، حتى كان تعطي لل professionnel ولا agence ولا غيره، انه ال démarrage نتاع les campagnes يبدا من الاهداف التقنيه: objectif، reach، message، conversion، site، et cetera، وقت اللي ال démarrage صحيح يبدا من l'objectif business، واللي اغلب اصحاب المشاريع ما يديكلاريوش l'objectif، ما يديكلاريوش les chiffres الصحاح، واللي قاعد يخدم professionnel marketing ما يطلبش، donc directement يبدا يدخل يفرعس في التكنيك. وذاك اغلب سبب يخليك تخسر في اغلب فلوسك في الوقت اللي انت تصرف في اعلانات sponsorisées، غيرك قاعد تجيب له في chiffre وات كبار، قاعد يكبر في ال projet نتاعو، انت ماكش قاعد تستفيد. donc عندنا session prochainement باش تكون موجودة online live لعدد محدود، للي intéressé على المراحل الصحاح كيفاش نخدموا des campagnes sponsorisées. كي نقول مراحل صحاح، ماهيش كان التقني، المراحل الصحاح اللي démarrer منهم باش تنجم تخدم les campagnes sponsorisées على قاعدة وتنجم تولي عندك le contrôle، تولي تعرف تكونترولي ال campagne، اذا ما جابتش شنو السبب، كيفاش نصلحوها. هذا الكل مهم انه يكونوا عندك les réflexes هذوما. donc كانك intéressé، اكتب start تحت الفيديو هذا ولا ابعث لنا message privé. الاماكن محدوده، donc انت تجري باش تخطف بلاصتك، خاطر already شطر البلايص مشاو، donc profitez.